السلام عليكم. انا ام ديال ثلاثة ديال الوليدات، الصغير فيهم عنده 12 عام، وهذا زاد بلا يديات. انا كنحمد الله وكنشكره على كل حال، امر الله سبحانه وتعالى. المهم ملي زاد هذا الوليد وانا كنعاني معاه وانا كنقاسي، كنعاني بكل ما في الكلمة من معنى، وخصوصا ملي كبر بدا كيكبر ولا كيحس بالنقص، ولا كيشوف كرانو، ولا كيبغي يدير شي حوايج ما كيقدرش عليها، وضروري كيحتاج المساعدة ديالي. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. دابا انا كنوجه نداء المحسنين ذوي القلوب الرحيمة باش يعاونوني ماديا على هذا الوليد، لانه المتطلبات ديالو كثيرة بزاف، وحنا ما في استطاعتناش نلبيوها ليه. من جهة حنا اسره ضعيفة على قد الحال، باه الاب ديالو مرة كيخدم مرة، وانا مقابله هاد الوليد كنحاول نعطيه اهتمام اكبر وعناية كبيرة، لانه كيحتاج عناية كبيرة واهتمام كثير. وانا عندي وليدات اخرين ما حيدتي ليهم هما، ما حيدتي ليه هو، ومن فوق من هادشي كيتعصب. والحالة اللي عنده، الاعاقة اللي عنده مأثره ليه على النفسية ديالو، كيتعصب بزاف لانه كيحس بالنقص، كيبغي يدير شي حوايج كيشوف كرانو كيديروها وما كيقدرش هو يديرها، كيتعصب وكيرد لخاطرو بزاف. المهم انا دابا كنا ساكنين في مدينة القاره، وانتقلنا للدار البيضاء على اساس نقلبوا على شي مستقبل لهذا الوليد، نقلبوا ليه على شي حياة، نحاولوا نقلبوا ليه على شي حياة يعيشها، شي حياة كريمة بحالو بحال الوليدات الاخرين، ما تكون ناقصه حتى شي حاجة. يكفي النقص اللي عنده. انا كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يعطف القلوب ويحنن القلوب على ايوب باش يعاونوني عليه، باش نلبي ليه متطلباته، باش ما يبقاش يحس حتى شي حاجة ناقصه، على الاقل يعيش بحالو بحال الوليدات الاخرين، يعيش وما تكون ناقصه حتى شي حاجة. دابا ملي جينا مدينة الدار البيضاء كيقرا في واحد المركز ديال المعاقين جسديا، اعاقات مختلفة، حتى شي مدرسه ما قبلته هنايا، حتى شي مدرسه، حيت خافوا الوليد توقع ليه شي حاجة، يطيح مثلا توقع ليه شي حاجة، خافوا ما بغاوش يتحملوا المسؤولية ديالو، حتى المدرسة ما قبلاته. لا بغينا ندخلو شي مدرسه ديال خصوصية بالفلوس ما عندناش الجهد باش ندخلوه ليها، لذلك شفنا ليه واحد المركز هنا في الحي المحمدي كيقرا فيه مع دوك الوليدات المعاقين اعاقات مختلفة. المهم زاد تاثر، زاد حس بالنقص كثر. المهم الله غالب، حنا طرقنا ابواب، قصدنا جمعيات، حاولنا مشينا الوزارات، حاولنا باش نقلبوا على شي مستقبل هاد الوليد ما يبقاش ضايع، لانه ضايع، ولكن الله غالب. ودابا انا عندي الامل في الله كبير، حيت القلوب الرحيمة كاينه، ولاد الخير كاينين، ومازال ملي ربي سبحانه حي وموجود، والا كاين خير في الدنيا. وانا كنطلب من الله سبحانه وتعالى يحنن القلوب ويعطفها على هذا الوليد ويعاونوني عليه، يعاونوني عليه ماديا، لانني محتاجه. العوين ديالهم، باش على الاقل كيف ما سبق لي قلت يعيش هذا الوليد حياة طبيعية، حياة كريمة، حتى حاجة ما تكون ناقصه، حتى حاجة ما تكون خاصه. والسلام عليكم ورحمة الله.